الست أم كلثوم في أغنية ظلمنا الحب قالت: أنا وإنت نسينا حتى نتعاتب ونتصارح، وعز عليك تسيب العند وتسامح، وعز علي أكون لبيتي وأتصالح، وضاع الحب ضاع ما بين عند قلب وقلب ضاع. بعد نجاح أغنية حب إيه اللي كانت أول تعامل للست مع الملحن الشاب بليغ حمدي والشاعر الكبير عبد الوهاب محمد، بدأوا بالتجهيز للقائهم التاني اللي نتج عنه الأغنية الرائعة دي ظلمنا الحب. وفي يوم صرح عبد الوهاب محمد إنه قابل الست علشان يعرض عليها كلمات الأغنية دي، لكن وقفته عند جزء معين لما قرأ ليها مقطع: وضاع الحب ضاع ما بين عند قلبي وقلبك ضاع. وقالت له بهدوءها ورزانتها المعهودة: احذف الباء والكاف يا عبد الوهاب. فقال لها: مش فاهم. ردت عليه وقالت له: خليها ما بين عند قلب وقلب ضاع. فقالها باستغراب: ليه يا ست؟ ردت وقالت له: مادام العناد وصلنا للمرحلة دي يبقى لا ده قلبي ولا ده قلبك. في خيط رفيع بين العند والكبرياء، والاتنين لو دخلوا في أي علاقة إنسانية بتكون النهاية، سواء صداقة أو زواج أو حب. العند بيخلينا مش شايفين غير نفسنا، نتكبر، نعاتب أو نصالح أو نندم أو نعترف بغلطنا. ونعدي العند لما يملى القلب بيمسح الحب وبيحوله لقلب تاني ما نعرفهوش وما بيرجعش خالص، أو يمكن يرجع بس بعد فوات الأوان. مش بنخاف على ضياع حياتنا، ويمكن كمان ضياع حياة ناس تانية مربوطين بينا. زمان قالوا العند بيورث الكفر، والست هنا قابت وجابت من الآخر: لا ده قلبي ولا ده قلبك. شير الأرض.